Coucou mes amis, salam alaikum, j'espère que vous allez bien إن شاء الله كامل الناس اللي راهم يشوفوا فيا نتمنى يكونوا بخير في أحلى الأحوال. اليوم واش جبت لكم ان غاتو تراديسيونال اللي هو الغريبية. الغريبية بالقرفة الله الله كيما راكم تشوفوا طابت على قنيها على حبة مشقات تلاصق الحاصون غريبية كيما يحب الخاطر. ان شاء الله تتبعوا المراحل كما يقولوا تدوا المقادير وتجربوها وتصدق لكم باذن الله. تبعوني برك تبعوا الخطوات. فوالا ولا عجبتكم هذه الوصفه ما تنساوش ديروا لي الاشتراك على القناه تاعي، دقوا على هذاك الجرس تاع الاشتراك. فوالا سي غراتوي. هاي ليك مشقه الله الله بالقرفه على قنيها، ان شاء الله تصدق لكم تنجحوا فيها. دوكا نجوزو لي زانغريديون تاع الغريبيه بسم الله. انا درت فيها 3 كيلة تاع الفرينه، درت فيها كيلة تاع سكر كلاص ناقصه صباع، درت فيها كيلو تاع اللوز مرحي، درت فيها 250 تاع زبده غامولي، درت فيها مغرفه صغيره تاع قهوه تاع لا ليفر شيميك، ودرت فيها 7 مغارف تاع ماكله تاع الزيت. الحاجه الاولى اللي نبدا فيها نحكم ان ريسيبيون ندير فيه 3 كيلة تاع الفرينه، نحكم الصفايه باسكو انا السكر اللي راه عندي سكر كلاص شويه محبب فيه لي غرومو وما مليح نصفو كلش لا فارين مصفيه. صفيت هذاك السكر تاعي. فوالا الكيله اللي قلت لكم ناقصه صباح صيرته، ودوكا نزيد لا كويير تاع لا ليفر شيميك كيما راكم تشوفوا هاي لك مغرف صغيره. نزيد الكيله تاع اللوز اللي رحيته بودغ، نخلط كامل النواشف هذوما مع بعضاهم. دوك نزيد هذيك 250 تاع الزبده. انا الزبده جبتها على بكري وحطيتها في الكوزينه، نحب نديرها هكا ما نحبش ندوبها في لا كاسرول سبيسيالمون غريبيه ما ندوبهاش. ندخل كامل هذيك الزبده في الفرينه ديالي. كي نشوف دخلتها مليح نبدا نطم بالزيت. الزيت انايا عندي الغيسيبيون تاعي صغير، مع الاول درت 4 مغارف ومن بعد كيما طمت ليش على زدت 3 مغارف. فوالا نبدا نطم في العجين. ندخل كامل هذاك ليدام في الفرينه. فوالا كيما راكم تشوفوا ونبدا نلم فيها بالزيت. كيما راني نشوف انا الفرينه تاعي مازالت مخصوصه يدام، وحبيت نقول لكم على ليدام. ليدام الزيت تو ديبون الكيل تاعكم. دوك نكمل نقول لكم اني كملت انايا 3 مغارف تاع الزيت نكملهم ونطم بهم. ولا كانت الكيله تاعك هذه 7 مغارف ماشي لازم من داك تكون عندك الكيله كبيره. باغ انا الكيل تاعي هو 3 كيلات، هو الكاس تاع 225 مليلتر. فهمتوني البنات؟ دوك انتي ولا درتي الكيل تاع كاس تاع 120 بيان سور لما كيش حتلمي ب7 مغارف تلمي بقل. ولا درتي الكيل فوق نقولوا باغ اكزومبل درتي الكيل تاع 250 مليلتر ولا فهمتين ولا 200 تاني تلمي بكتر ماشي ب7 مغارف. فهمتوا؟ نتوما ديروا وشوفوا تلم لكم. انا درت لا كونتيتي 7 مغارف على حسب لا كونتيتي اللي عندي على الكيل اللي درتو. هذه هي الواحد يسي شويه تكون على بالكم الحلاوه التقليديه هادوما ما فيهمش لا ميزور بزاف. بكري يقول لك عينك هي ميزانك. اي وي سي فري والله غير عينك هي ميزانك. الغريبيه كي تبداي تطمي فيها تشوفي في يدك.
فوالا. ولا شتيها طمت لك حبي يقول سي بون. هذه هي. انا دوكا ديك راهي تلمت لي، وعن تجربه كما قلت لكم درت الكاس تاع 225. هذاك هو اللي درتو 3 كيلات. الوغ تلمت لي بسبع مغارف تاع ماكله تاع الزيت. هذه هي. دوكا انا نجيب الميزان قدامي ونبدا نوزن ونفاصوني في الحبات تاعي. الوزن تاع الحبات، انا الحبه نديرها 40. هذه هي 40. الماكسيموم تاع الغريبيه 50. فوق 50 ما تقدريش ديرها باسكو الحبه تجي كبيره بزاف. فوالا. دوري ما بين يديك حتى دير لك دو بوانت. هذيك لا بوانت الفوقانيه تحبطيها بصبعك، هذيك هي تقبه باش ديري القرفه واللوز، ولا بوانت التحتانيه تخليها هكذا بالعقل بالعقل حتى نكملوا كامل لا كونتيتي اللي عندنا. كما قلت لكم نوزن 40. 20 غريبيه تجيك بزاف صغيره والله ما تنشاف. فوالا. وما تنساوش انا دايرين مغرفه صغيره تاع القهوه تاع الخميره. الوغ سما نديرو الحبه طيح كي قيس قيس. نوزن ونفاصوني هكذا. نكمل كامل لا كونتيتي اللي عندي. فوالا. انا هاد الكيل جاتني الوغ في سنيوه جاتني 25 حبه، وكملت في سنيوه واحده اخرى صغيره كملت ب7 حبات. اون قريب واحد 32 حبه هكاك بخي. فوالا كيما راكم تشوفوا. دوك نكمل كامل لا كونتيتي نعاود لكم قدامكم. نسيي ندير حبيبات قدامكم باش تشوفوا الطريقه، باسكو كاين بزاف على بالي كاين بزاف الناس اللي ما تستقلهمش الغريبيه. هي تشوفيها سهله بصح فيها تكنيك. فوالا فيها لا تكنيك في الطياب، فيها لا تكنيك كيفاش تفاصونيها. فوالا هذه هي. فوالا. نحبط هذيك لا بوينت الفوقانيه بصبعي ونحطها. دوكا نكمل كامل لا كونتي تاعي ونولي لكم. هاني وليت. فوالا. دوكا هاني جبت القرفه وجبت ابيبخي واحد 50 حبه تاع اللوز. الطريقه الاولى واش هي؟ تحكمي الحبه تاع اللوز تدخليها في القرفه وترشقيها في الحبه تاع الغريبيه هكذا. بيان سور ترشقي من جهه لا بوينت كيما راكم تشوفوا. الطريقه الدوزيام اللي نحبها انايا ندردر شويه قرفه من الفوق ونرشق الحبه تاع اللوز. هذه هي. نكمل كامل السنيوه. فوالا. او ميم طون راني شعلت لو فوغ تاعي. الوغ الفوغ عندها هضره. لو فوغ كيفاه؟ الناس اللي عندهم لو فوغ فونتيلو باغ اكزومبل، انا عندي فوغ فونتيلو نشعلو من الفوق ومن التحت ونحط السنيوه على 160 درجه. نحط السنيوه تاعي في الميليو تاع لو فوغ في الوسط بيان سور، ونخليها طيب لي من الفوق ومن التحت او ميم طون. والناس اللي ما عندهمش لو فور فونتيلو كيفاش يديروا؟ يشعلوا غير من الفوق على 160 درجه، يحطوا السنيوه تاعهم كانا في الوسط في الميليو تاع لو فور تاعهم. كي يشوفوا الغريبيه تاعهم بدات تتشقق وكما يقولوا شويه تنفخت ودات شويه ليجيرمون باغ اكزومبل اللوز تاعك او بدا شويه يحمر، طفي من الفوق وتكملي لها الطياب تاعها من التحت. هذه هي. الطياب تاعها هي ما تشدش الطيابه ببخي واحد 20 مينوت با بلوس. هذه هي الغريبيه في الطياب. كما راكم تشوفوا كملت كامل لا كونتيتي اللي عندي. شوفوا ديجا راهي عجين وراهي تشقت. فوالا. شوفوا تحلت لي الحبه. انا عاودت نحيتها وعاودت فاصونيتها. يصراو هاد الامور عادي. فوالا. كملت كامل السنيوه تاعي. وجهت الطياب راني حكيت لكم عليه بلا ما نعاود. هاي لك الغريبيه. الله الله شوف كيفاش طابت. لون واحد. عسيتها في الطياب بيان سور. واحد كيدير الحلوى تاعو يعسها في الطياب
باسكو مالغري تو رانا نتاعبو عليها، نحطها في لو غرياج تبرد شويه. جيسبر ان شاء الله لا روسيت ديالي تاع الغريبيه نالت اعجابكم، ونتمنى تجربوا هاد الوصفه وتنجح لكم، ولا نجحت لكم بيان سور اكتبوا لي قولوا لي نجحت لكم ولا لا. وتاني ما تنساوش تدقوا على داك الجرس تاع الاشتراك لهاد القناه الجديده ان شاء الله، دعموني. هذه هي، وكما نقولوا نتلاقاو ساعه الخير ان شاء الله في وصفه واحده اخرى، ونخليكم على خير باذن الله. يا سلام.